السلام عليكم، صباح الخير على أهل الخير، يا هلا والله وسهلا. بداية أسبوع جميل يا رب علينا وعليكم، الله يسعدنا وإياكم سعادة الدنيا والآخرة. في الرؤى من قواعد القياس على الكلمة، والقياس على الفعل، والقياس على القياس يشابه الوزن الكلمة كذلك. فهذه من الأمور اللي يعتمد عليها المعبرين في وقت التعبير. وإذا جينا نتكلم عن القياس، فالقياس بحر لا ساحل له، وهذا أكثر ما يجعل المعبرين يختلفون ولا يجتمعون غالبا في معنى واحد للرؤية الواحدة، وهذا كذلك ما يجعل الرمز الواحد له أكثر من معنى. عليه الصلاة والسلام رؤيته في المنام حق، يقول عليه الصلاة والسلام: من رآني فقد رآني. فإذا رؤي على صورته الحقيقية اللي وردت في سيرته عليه الصلاة والسلام فقد رأيت النبي عليه الصلاة والسلام. لكن إذا رأيت بصورة مختلفة أو بجزء من صورته الحقيقية، يعني كان ترى نصف وجهه، أو يقال هذا النبي عليه الصلاة والسلام، أو بشكل آخر غير هيئته اللي هو عليها صلى الله عليه وسلم، فنقول إنما رأيت رمز كرمز. ثم يؤخذ القياسات. أنت رأيت النبي عليه الصلاة والسلام، هذا رمز، ورمز النبي عليه الصلاة والسلام ما يقاس عليه. نبدأ ما يقاس عليه. يقاس عليه ولي الأمر. إذا جينا ولي الأمر، ما يقاس على ولي الأمر الآباء، الأزواج، الإخوان، شريعته صلى الله عليه وسلم، سنته صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى سنته صلى الله عليه وسلم، والدعاة إلى الله، والصالحين، ومن هم على نهجوا بنهجه صلى الله عليه وسلم، كلهم يقاس عليهم هذا. المعلم، المربي، لأن النبي عليه الصلاة والسلام فيه الخصال هذه والصفات هذه كلها. فهذه هنا أوجه القياس. لكن عرفنا رمزية النبي عليه الصلاة والسلام، إحنا نعرف كرمز أنه يدل على كذا، يدل على كذا، يدل على كذا. هذه المعاني، يدل على الدين، يدل على كذا. هذه المعاني تسمى معاني الرموز. لكن القياس من يقاس عليه؟ فرق بين المعنى الرمز وما يقاس عليه. معاني الرموز يصير مستحضرها المعبر، وكذلك القياس على المعاني. ثم الربط بين الرموز الأخرى في الرؤية مع الرمز الأكبر مثل رؤية النبي عليه الصلاة والسلام، محل صاحب الرؤية. وقبل هذا كله تبرؤ من الحول والقوة والعلم إلى حول الله وقوة الله وعلم الله سبحانه وتعالى، ودعاء أن الله سبحانه وتعالى يفتح. دائما الإنسان يرد النعمة إلى المنعم، وما بكم من نعمة فمن الله. فالإنسان كلما خرج من أنا، وكلمة أنا خاصة من موهبها الله سبحانه وتعالى شيء، أتاه المدد وتاه الفتح من الله. لأن نحن مجرد آلات جعل الله سبحانه وتعالى فينا فضله ومنته ورحمته، أن جعل الله سبحانه وتعالى فيك ميزة، هذه الميزة، ثم سخرك في هذه الميزة أن تخدم عباد الله. من الناس من وهبها الله سبحانه وتعالى ميزة معينة ثم استخدمها في الباطل. فدائما نقول الحمد لله على النعمة، والحمد لله أن جعلك تستخدم هذه النعمة في طاعته. هذا من شكرها. الحمد لله. أسأل الله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل.